السلام عليكم خوتي، مساء الخير على الجميع. live خفيف، عندنا مده ما درناش live. Algérie Motors بالحله الجديده، سامحونا على الغياب. Bon، الاخوة كي يدخلوا لنا برك في ال live يكتبوا لنا est-ce que راهو الصوت مسموع ولا مش مسموع، واللي رايحين يلحقوا retard في ال live يتفرجوا retard. جماعة اللي ما تعرفناش ولا راح تدخلوا في ال live جديده، Algérie Motors spécialité في les moteurs جدد. عندنا محل واحد، موقع واحد، وانا درنا لكم الرقم 045 96 97 40، 045 96 97 40، كاستور وهران. اكتبوا لنا برك خاوتي من فضلكم في التعليقات est-ce que الصوت مسموع ولا موش مسموع. نديروا جولة خفيفة برك مع خاوتنا يعرفوا واش كاين واش ما كانش برك، ونكوبيو ال live، parce que الصباح على بالي من 8 ل 5 التليفون ما يحبش. كاين اللي ما يلحقوش معنا في الهاتف يكون على بالو واش كاين واش ما كانش. راك تشوف en live، سما لا عاد كاين اليوم اللي تشوفوا اليوم، غدوه باذن الله يكون كاين، باذن الله تعالى يكون كاين. اكتبوا لنا برك من فضلكم خوتي في التعليقات الصوت لا مسموع ولا مش مسموع برك. Normalement باذن الله يكون جديد، سواء في الرونو ولا في البوجو ولا المفاجأة وحصة الأسد الأول 1-0 TSI، zéro compteur، Golf 8، T-Roc، T-Cross، Arona، nouveau complet في ال zéro compteur راهو متوفر. رحيم مسموع خويا، شكرا رحيم محمد، شكرا حبيبي، مسموع. هذا باذن الله جماعة اللي عندها مشكل تنساه نهائيا، اللي عنده جولف 8 ولا ايفيزا ولا T-Roc ولا T-Cross في ال 1-0 TC، TSI عذرا، هذا راهو موش utilisé ولا usagé، هذا راهو 0 kilomètre، neuf، original كيما السلعة تاعنا كامل. ها ب les griffes تاعو، Volkswagen Viaggi، كلشي، حتى la chaîne تاعو سما عم بال l'outil de calage قليل اللي عنده l'outil de calage، la chaîne تاعو راهي راكبه، سما تهز تحط نحي المشكل نهائيا. عندنا ثاني جماعة بيجو. مسموع، شكرا حمزه. اكتبوا لنا خاوتي برك اللي خصو اي موتور ولا يكتب لنا. جماعة بيجو اللي عيطوا لي، الله غالب، والله غير ما قدرت نعيط لحتى واحد، كاين بزاف، راهو كاين، راني نقولها لك على المباشر. وكاين هذا ماهوش اللي يركب في الفورد 2 litres HDi لا 163 اللي تقلع تيربو وتحط تيربو. هذا لا عندك 3008 ولا 5008 ولا C4 ولا اللي فيها الموتور 2 لتر لا 163 ولا 150، راك تهز تحط direct. شوف شوف بال zoom، ها سلعة بسم الله ما شاء الله، باش ما نهضروش بزاف هي تهضر. بسم الله ما شاء الله، بال refroidisseur تاعها، l'EGR، collecteur d'admission، les injecteurs اللي يفسدو غاليين في الدلفي، ال doseur ورا doseur او doseur تاعها، la pompe à vide، turbocompresseur. هز قلع ركب، هز قلع ركب. هذا المفقود في السوق كذلك او disponible في ال 0 kilomètre، 1.6 dCi، ها من collecteur d'échappement تاعو، 0 kilomètre، ها 1.6 dCi complet، 0 kilomètre. Mégane 4، Trafic، Qashqai، X-Trail في ال 1.6 dCi archi complet، 0 kilomètre. رضا شرير، Renault 9 F9 Q pour Mégane 9 dCi، 9 dCi ça veut dire la 130. ها خويا شوف، كاين ال bloc صاحبي في ال zéro compteur، باش نفهمك نعطيك مفيد تاع المفيد ودور 58 ولايه. شوف، كاين ال bloc في ال zéro compteur وال vilebrequin في ال zéro compteur، وباذن الله وداخل الاسبوع هذا ال demi. اللي قال لك عندي moteur F9 Q جديد zéro compteur راهو محتال، دير حسابك او ما كانش. هذا اللي متوفر، كاين متوفر فيه في ال F9 Q، خلينا من ال F9 K، F9 Q يعني la 130، راه متوفر حاليا في السوق المحلي bloc vilebrequin جدد d'origine. ال demi moteur باذن الله يتوفر الاسبوع هذا عندنا. الموتور راهو ما كانش في جديد، غير في l'occasion برك. نروحوا لخونا فير ابتون، Accent new moteur 1.4 16 V. كاين خويا، ها 1.4 16 valves، ها خويا بقات لي حبه واحده، ها ب la griffe تاعها، Kia Hyundai جديدة neuve، هام quelques joints جاو معاها. هاهم بارطاجيونا live خوتي من فضلكم، بارطاجيونا شوية ال live، تفيدوا جماعه، بالك واحدة وحاصل ولا تكون انت صدقه جارية. كلي partage، رانا نشوفوا التفاهة ويتبارطاجا. احنا normalement هذو تبوسيونا الحال، انا نجتهدوا باش نوفروا حاجه، بالك واحدة وحاصل. عاونونا شوية، عاونونا في ال partage من فضلكم خوتي. نكمل صاحبي، هاو تاع l'un quatre، la chaîne مكاليه، demi معمر، vilebrequin فيه داخل pompe à l'huile. La culasse تاعو، cache-culbuteur، هز ركب في New Accent تاعك، تولي جديده، zéro compteur. صح، NC ديما كاين، لا كاين حاج sur commande برك خويا، sur commande غالي شويه. انا نجيبو فيه sur commande. اللي بغى يجيب جديد zéro compteur نجيبو له، ماشي مشكل. عندك moteur Trafic NFDC، Trafic ثاني كذلك كاين ال bloc تاعو خويا، bloc جديد original Renault. هاي la griffe تاعو جديد اصلي بال vilebrequin تاعو جديدة d'origine Renault. هذا هو اللي كاين في السوق، ما كانش على بالي. ربي يحفظك خويا. demi-moteur يدخل رسمي باذن الله تعالى، هو داخل باذن الله تعالى، الاسبوع هذا يكون. او كاين رقم الهاتف، عيط في السمانه هذه عيط. بارطاجيونا ال live بك رضا خويا، بارطاجيونا، عاونونا partage. جمال حمداش، un quatre essence Renault؟ un quatre essence Renault ما عنديش حبيبي. عندنا ال demi تاع ال G4 LC تاع ال i20 وال i30 d'origine un quatre، موش تاع ال Picanto اللي ركبوا له، هذا d'origine un quatre. هز ركب السيد، كاين حتى في السول في zéro compteur. كمال، un 6 un 4 Renault Dacia؟ ما عنديش حبيبي، والله ما عندي حاليا، ما عنديش. كش ما يكون ان شاء الله على ربي. demi-moteur un 5 dCi كاين؟ شحال يدير demi-moteur un 5 dCi؟ لا عاد في 110 تاع Clio 4 GT Line كاين. لا بغيت باطيمه مسكره ولا نحي لك demi. بغيت في 115، يعني Clio 5 و Kangoo، Kangoo 5، Kangoo 4 plutôt، وفي ال nouveau نحي لك ثاني demi. مصطفى اوسا، سلام، خاصني محرك un cinq P، un cinq P. لعب في الفولكس فاجن مصطفى، ها عندي zéro compteur باطيمه وعندي complet. لا تقدر ال complet، complet ثاني zéro compteur، OK، archi complet، 0 kilomètre. السلام عليكم ورحمة الله. دقاش عبد الحليم، واش قال لي اباك عبد الحليم خويا؟ ها Scénic 1 essence 2 litres 16 V F4R كاين. قالت لي حبه الاخيرة والاخيرة حبيبي، هاي F4R. نقدمك قبل تشوف la référence تاعك، وراهي هاي la référence تاعك اللي هو تحوس عليها. هذا هاي F4R، ها moteur zéro compteur. هذا هو حبه الاخرى zéro compteur. وما هذا المدرسة القديمه، هذا راح يولي كيما 2 litres HDi، ما كانش نهائيا، فهمتني؟ تقدر ال moteur complet مرحبا بك، ما تقدرش روح نحيك باطيمه نساعدك فيها، ما كان حتى مشكل، مرحبا بك خويا. 09 TCE، ها 09 TCE مازالت حبه ثاني. جلال بن زيان، 09 TCE، ها حبيبي archi complet، 0 kilomètre، neuf original، les griffes تاعو. دي وين تحب دير la maison، دي وين تحب صاحبي، complet، volant moteur، disque plateau، papillon، la pipe تاع الماء، collecteur d'admission، les injecteurs تاعو، les bobines، ال bouchon تاع الزيت، la pipe تاع الماء، pompe à eau، la chaîne مكاليه، complet. تبغي باطيمه كاين باطيمه ثاني. خاصني moteur Terios Daihatsu؟ ما عنديش حبيبي، والله ما عندي. لا بغيت نشوفوك شوفوك، ما كان حتى مشكل، حاليا ما عندناش. Boxer la 130 ما بقاش كيمو، ما بقاش خويا. Boxer la 130 ما بقالناش. زيد واش؟ اه كاين PureTech ثاني 1.2 PureTech. هذا la 130 في d'origine، la 130 هذا اللي عنده la chaîne تمشي في الزيت، راهي la chaîne راكبه ومكاليه وكلش. اللي عنده مشكل، صرالو مشكل في الباطيمه ولا ال demi ولا بغى يحط باطيمه، او كاين la 130 في ال zéro kilomètre. شوفنا، ربي يحفظك خويا. عيط غدوه باك في ال numéro حبيبي، ما كان حتى مشكل. عيط في وقت الخدمه، ما كان حتى مشكل خويا، من 8 ل 5 عيط اي وقت، مرحبا بك. Accent RB un six essence 2012 شحال يدير؟ ها Accent RB، ها Accent RB بقات حبه الاخرى، روح نحسبها لك 39 حبه الاخرى. هذه يا خوتي جولة خفيفة مع خاوتنا. المهم 2 litres HDi la 150 ولا 163 او disponible. درت ال live beaucoup plus على جال هذا ال un zéro TSI في الفولكس فاجن و 2 litres HDi في البيجو. هذو هما الزوج اللي درت على جالهم live. والله غير عيطوا لي بزاف الجماعه، والله غالب. un 5 dCi Continental 110، هاو صاحبي كاين zéro compteur، رقمه مكتوب، عيط غدوه، ما كان حتى مشكل. السلام عليكم خويا، moteur Hyundai Santa Fe كاين؟ كاين الحاج خويا، ها تشوفوا على ال live ونكملوا ال live باذن الله. هاو Santa Fe 2 2 197 حصان archi complet. بغيت تركب تهني راسك، هاو moteur archi complet. نسي نعطيكم les côtés كامل. هاي السفيفه تاعو مازالت. فيه توربو ولا kit de chaîne، كلش كلش. اما البضاعة ما تحكيش نهائيا. راني نهضر على ال live مع المباشر. المحل الوحيد اللي عندنا zéro retour، zéro، ما كانش zéro retour. وال live مفتوح، ما يتفرجوا فينا قريب 200 واحد. اللي عنده retour يكتب لي دوك. توال الناس، normal اللي ما نقدر نفاسي، ما عندي modérateur عادي. توال الناس كامل، اكتب لي بلي ديت عليا موتور وصرا مشكل. هيا بسم الله، اللي عنده اي مشكل يتفضل. سما بخصوص السلعة ما تحكيش نهائيا، فهمتني؟ احكي على la disponibilité باك، الوفرة باك تاع السانطافي. وكاين archi complet هو بال turbo ب les injecteurs. هذا في GT Line سانطافي 18 19، البابيون تاعو هذا قشوكم على بالكم ما يتمش. هذه هي archi complet. ها شوفوا بال zoom، كلش في بلاصتو. البيع والشراء، كي تجي تشري، كي تدخل الحانوت ما لقيتنيش انا، vérifie توا الرجاله، واروح انا ودير الحانوت، دير فيديو، vérifie، تلقى boulon واحد مقيوس اديه من عندي. هاي السلام عليكم خوتي. المهم الجديد كامل راكم تلقاوه في les stories، واللي ما ريبونديتش عليه يسامحني خوتي. فيصل ربي يحفظك حبيبي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.